قال لك جديد حبوا القديم ما تفرط فيه. خاوتي الفيديو هذا من مدينة واد زناتي ولاية قالمة. هذا الفيديو في خاطر كاع les Algériens من ال 58 ولاية، وما نساوش خاوتنا الزماقره. الفيديو هذا في خاطركم خاوتي. حنا في 2024 و 2024 هذا ان شاء الله خير علينا وعليكم بالهنا والعافية ان شاء الله. خاوتي جبت لكم غير السيركا اليوم، شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله. خاوتي سلعه اليوم مش كل يوم، عمكم الحاج جاب لكم سلعه من القلائل في l'Algérie. شوف الاركات هذه، شوف والله يا خاوتي السلعة ما شاء الله تبارك الله، ما لقيتش منين نبداكم. عندي l'arcade l'R 19 309 65، هذه ماشية 19 في 65 خاوتي، هذه ماشية 4000 405 4000 سيركال. هذه سلعه خاوتي. هذو السيارات اللي راكم تشوفوا فيهم معاهم جميع الاوراق الاصلية، سلعه سيركال، نخدم numéro d'origine. كي تجي تشري من عند عمك الحاج وعياو فيا قبل خاوتي، قدام واحد يجي يقول لي بيع لي في الرادي ندي هذه ندي هذه، قلت لهم النهار نقرر نبيعهم على بعضها. اول ما نصور لكم ندير حاجة في خاطركم صح. la sonnette هذه تاع زمان خاوتي. انا بديتكم بال 404 اليوم، وطراش 404 هذه حاجة قنطاس الدار. شوفوا السلعة خاوتي، الناس بكري قال لك الخروف الجيد من الصيحة تاعو يبان. جبت لكم سلعه خاوتي راح تعجبكم بزاف خلاص، ما شاء الله تبارك الله. 404 W خاوتي، 404 هذه فيها voile شليله في ال four، هذه كانت سيركال شهابه الصبغه تاعها معاوده في تونس. هذه خاوتي السومه تاعها هذه 172 172 بصح W خاوتي. كي نبيع ال 404 هذه شغل شاري 2023 ولا 2024، ثلاث ساشيات. وعندي 405 هذه سلعه سيركال خاوتي، كانت سيركال في البويره. كاش ما كاين من les fans تاع عمكم الحاج اللي يعرفها كانت سيركال هذه ماشي 4000 خاوتي، 4000 بيناتنا خاوتي. السلعة هذه ما تلقاوهاش 405 ماشي 4000، 4000 سلعه d'origine المعاود ما فيهاش. البنوات تاع la maison Pirelli. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله خاوتي. اليوم عمكم الحاج على بالي فيديو هذا راه يوصل لبعيد، بصح يستاهل خاوتي. شوف السلعة خاوتي، شوف 4000 ماشي 4000، ها 4900، كلش d'origine تاع الدار، كلش كلش، ومعاها جميع الاوراق الاصلية، سلعه d'origine.